ازيكم حبايبي؟ هنعمل مع بعض النهاردة بقى بوريك للدايت جميل جدا، طالع حلو جدا. عملناه بالدقيق الاسمر او دقيق الحبة الكاملة، ورغم كده انا مش مصدقة ان هو بجد طالع جميل جدا وخطير وهش وطعمه لذيذ. كمان حشيناه بحشوتين مختلفين، حشيناه بالجبنة، وكمان كنت عاملة مربى دايت حشيتها بيها، حلو جدا للي عامل دايت واللي محروم بقى من المعجنات. دي معجنات صحية جميلة جدا تنفع في الفطار وممكن نتعشى بيها. يلا نشوف الفيديو مع بعض، بس متنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير. عندي هنا معلقة من الخميرة الفورية، حطيت عليها معلقة من السكر وممكن نحط معلقة من العسل. حطيت نص كوباية من اللبن تكون دافية، وقلبتهم حلو وسبتهم لغاية ما الخميرة تشتغل. حطيت 3 من الدقيق الأسمر، ممكن سنبلة الفرات، حطيت عليهم رشة من الملح، وكمان معلقتين صغيرين من البيكنج باودر. عندي هنا الخميرة خمرت واتأكدت انها بقت كويسة من لما بتعمل فوم كده. ضفت كمان 4 معالق من الزبدة ومعلقة من الخل. طبعا الخل حلو جدا، بيخلي العجين عندي بيبقى لونه فاتح وكمان هش. عجنت بمية تكون دافية، خدت تقريبا مني حوالي كوباية الا ربع، يعني 3 كوبايات دقيق اسمر خدت كوباية الا ربع. ممكن بقى بدهنها بشوية زيت بسيط خالص وبسيبها تخمر لمدة ساعة. في البرد ده ممكن نسيبها ساعة. عندي هنا خمرت وبقت حلوة جدا وطرية. عايزة اقول لكم لو هي بتلزق شوية ممكن ادهن ايدي بشوية زيت كده، او ممكن شوية دقيق بسيطة، بس انا مش عايزة استخدم الدقيق علشان ما ينشفش العجينة. بديت احشيها بقى بجبنة قريش، وبعمل البوريك بشكل كده زي ما انتوا شايفينه كده، وهنعمل منه كذا شكل. ده الشكل الاولاني. بجيب القطاعة بتاعة البيتزا وبعمل فيها تقطيعات كده. الشكل ده بيخلي او التقطيع ده بيخلي شكله حلو. الشكل التاني اللي احنا عملناه قبل كده، وعملناه قبل كده في فيديوهات قبل كده في الدقيق الاسمر، الشكل برضو ده سهل وبسيط خالص وبيدي نتيجة حلوة. ده عملت الصينية الاولانية وحطيت عندي هنا شوية من حبة البركة. عملت الصينية التانية برضو وحشيتها بحشوة مختلفة. ممكن نحشي اي حشوات احنا عايزينها، ممكن جبنة دبل بس ما نكترش الدبل قوي عشان لو ملحة. ممكن ناخد او الجبنة القريش ممكن نحط لها شوية ملح بس حاجة بسيطة. عندي هنا دي مربى دايت انا كنت عاملاها قبل كده من الجزر وقشر اليوسفندي، وان شاء الله هنزلها لكم برضو على القناة. وعملتها بشكل مختلف عشان ابقى عارفة دي حشوتها ايه. عندي هنا بقى الدهان اللي هدهن بيه الوش، صفار بيضة ومعلقة من اللبن ومعلقة من الزبدة ومعلقة من الخل. الخل برضو حلو علشان زفارة البيض، لو في ناس ما بتحبش ريحة البيض هو بيضيع الزفارة بتاعتها. بعد كده بسيبها تخمر لمدة نص ساعة، وبعد كده بدهنها بقى، يعني بسيب اللي عندي الصواني تخمر شوية، ما بدهنهاش قبل ما بدخلها الفرن. عندي هنا الخمرو بديت احط بقى قبل ما ادخل الفرن على طول شوية من السمسم وحبة البركة. حطيتها في الفرن على درجة حرارة 220، لازم يكون عالي. غير البوتيفور والكحك والحاجات دي المعجنات لازم الفرن عندي عالي عشان ما تنشفش المعجنات. طالع جميل جدا وهش ولذيذ، والحشوات جميلة وطعمها حلو قوي. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير، وياريت تدعموني باللايك والكومنت. الكومنتات بتشجعني ان انا اعمل لكم حاجات حلوة ولذيذة، وبتشجعني ان انا ادور لكم على وصفات جديدة. باي باي.